مرفوع فوق النخل فوق يابا فوق النخل فوق فوق مدري لا مع خده يابا مدري القمر فوق والله ما ريده باليني اسمي وليد وأنا غياس، منشتغل موسيقى شرقية. عنا خبرة طويلة بهالمجال وحابين نشارككم فيها. رح نبلش دورتين موسيقى، واحدة بمجال الغناء والتانية بمجال العزف على آلة الكيبورد. ورح يكون في معنا ورشات عمل مختلفة بإمكانكم تسجلوا فيهم. قريبا رح نعلمكم بكامل المعلومات. وإذا حابين تعرفوا تفاصيل أكتر فيكم تتواصلوا مع استوديو فوربوندد فوكسن سكولان على هالإيميل. نتمنى نشوفكم. ناطرينكم.